راكم تشوفوا هذه نلقاوها هنا في العلبة تاع الفرماج. فهذه مثلا يقول لك قادر تربح سيارة كما تقدر تربح جائزة مالية، كما تقدر تربح في هذه الحالة حاسوب. علاش؟ باش يشجعك باش تشري هذا المنتوج، ومن بعد يكتلك بكلمة حاول مرة أخرى اللي راها مكتوبة هنايا. إذا ما راهاش باينة دوك ندير لكم فوطو هنايا شوفوها. وانت كل ما تحاول تربح اكيد راك تخسر دراهم. صح نقولوا معليش راك شريت عفسه تنتكل، يعني يا تاكلها انت يا تديها للعائلة نتاعك. نعطيكم مثال اخر، الملفات تاع الفيزا اللي يتباعوا تقريبا نفس العقلية. انت غادي تشري ملف بدراهم وبالك بدراهم كبار، قيس بالك ما تشري l'auto تخدم بها ولا تفتح مشروع صغير، راك ضامن يعطوك فيزا بهذا ال dossier اللي شريتو؟ لا ما راكش ضامن. واش يقول لك اللي يبيع لك ال dossier؟ راهم كاين بزاف ناس رفدوا فيزا بال dossier اللي نخدمه انا، راهي باينة باللي غادي يشكر خدمته، parce que المطلوب منه انه يبيع لك ال dossier. اذا صرات غلطه وعطاوك الفيزا راح يقول لك انا اللي جبت لك الفيزا، باش بيك انت يدير تسويق لروحو للناس واحد اخرين. هو ماذا به يبيع ملفات ماشي ملف واحد، واذا ما عطاوكش الفيزا يقول لك حاول مرة اخرى. ما تكونش خفيف، الريح اللي تجي تديك. السلام عليكم.